السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خادمكم زهير أحمد أبو أمير الجابري. عندي هاي القصبة، عندي هاي القصبة أه مشتريها، فهي أصلية غالية. أنا استعملها اليوم، طقت عندي، فحبيت أراويكم طريقة الإصلاح مالتها شلون. فكانت بهاي الطريقة. لاحظوا اخوان، الطول القصبة هاي، اجي لورا بابا شوي قومي. شوف اخوان، طول القصبة هذا. فالمهم طقت من هنا. اول ما نجي نفتح هذا بالنسبة هيك. لو شو نسوي؟ نجيب اكو عندنا قصبة جلاتين اللي هي هاي، نقصها، قصيناها. ايش راح نسوي؟ اكو فتحة منها من ورا، فتحناها. قرب شوي بابا. هاي فتحناها من اكو، تصير هنا شبنه، وخرناها شبنه ونظفتها. فاحاول ادخل هاي قصب هاي الجهه. ليش؟ لان اذا ادخلها من هنا، لان هاي جاي منها ضعيفه، لما جاي ثخينه فما تدخل تاخذ مكانها اللي صحيح، فتدخل من هنا. دخلناها حتى تاخذ مكانها الصحيح. شوفوا شلون طلعت اخوان، شوفوا شلون طلعت. فنرجع ردود، شو نسوي؟ نجيب الصمغ هذا، نجيبها للصمغ. ولو طولت عليكم شويه، بس الفائده فيها شويه، نفيد اخواتنا فيهم. اذا قصبه اصليه نستعمل هذا الشيء وياه. ركز بابا على، فنحاول نخلي هنا. شوفوا، نجي ندخلها الدور والنص الثاني. هذا النص الثاني قيسه، تجي نفس مكانها، ندخلها شويه، شوف نفحصها. نعم تجي نفس مكانها. شو نسوي النوب؟ نجيب الصمغ، نخليه له هنا شويه، لا نكسر ولا نحطم ولا اي شيء. لاحظوا اخواني، نشبعها النوب. شو نسوي؟ ندخله هنا. نوب نجي هنا، نحط، خاف مثلا خليه الصبحة من هنا. هسه اللمسات الأخيرة. لاحظوا اخواني، اصبحت هسه قصبتنا جاهزة من مكانها.
هذا شغل اليوم. اخوكم خادمكم صغير احمد ابو امير الجابري، في امان الله.